سأراكم أيضا فتفرح قلوبكم، ولا ينزع أحد فرحكم منكم. أنت قلت كده يا رب، يا رب اشتقت أن أنا أفرح. يمكن من طفولتي ما فرحتش فرح حقيقي وبجد. فرحت باللعب واتكسرت اللعب، فرحت بالدنيا واتكسرت الدنيا يوم بعد يوم، فرحت بالناس واختفوا الناس وبعدوا الناس. فرحت بنفسي واتكسرت نفسي مرات ومرات، فرحت بالخطية وياريتني ما فرحت بيها، تركتني في نكد وخوف وقلق وإحساس مستمر بالذنب. فاضل افرح بيك يا رب، انت وحدك مش هتتكسر ولا تتغير ولا تختفي ولا تبعد. ساعدني افرح بيك وادوق لاول مرة معنى لا ينزع احد فرحكم منك. نفسي أدوق طعم السماء، طعم القيامة. مفيش خوف، مفيش ضعف، مفيش فشل، مفيش جوع ولا عطش، مفيش غير حب وفرح. نفسي أفرح يا رب، أرجوك فرح نفس عبدك.